النقاق ما بيخلي حدا يرتاح. أم فادي معروفة بضيعتها إنه من الصبح للمسا عندها شي تنق عليه، إذا الكهرباء قطعت، إذا المي تأخرت، إذا حدا ما سلم عليها، وبتنق وبتزعج الجيران. يوم من الأيام ضيعت المفتاح وقامت الدنيا وما قعدت، بلشت تصرخ مين أخده، أكيد حدا شايله، ليش أنا دايما بيصير معي هيك؟ الجيران تجمعوا حواليها صاروا يفتشوا معها مشان يخلصوا من النق. بالآخر لقيته بجيبتها. سكتت شوي وخجلت من الجيران واتطلعوا ببعض. وحدة قالت لها يا أم فادي نقاق ما بخلي حدا يرتاح. قالت له معكن حق، بس شو بعمل، لساني أسرع من عقلي.